شوفوا، هي كلها نشرت عليها دوريتوز. اكو ثغره صارت، هي مو ثغره، اكو serial number او خط انتاج بالشركه. هذا الخط الانتاج كله يربح. شنو يجي هنا F6 مكتوب، هاي F6 بالانجليزي. المهم، ذول المزعطه والجهال مال المنطقة قاموا يصيرون عليه هوسه ويختارون ويباوعون بظهره، يباوعون بالتشيس، يباوعون التشيس. وصلت مرحلة ظلت ما انطيهم، يعني يربح ما يربح، بطلت هاي السالفه، لان شلون استغلوني. هو انا ما منطيهم من جيبي اصلا، يعني هن من الشركه، بس شو يسوون؟ ياخذون اللي يربح ويبقى اللي ما يربح، يقول يفتح لي كرتون جديد. المهم، قلت خلي اجرب. والله فتحت هذا ال F6 يربح. هذا هسه هذا خب ما مفتوح، هم F6، راح افتحه قدامكم. هذا فتحته F6، ها هم يربح. ما اعرف، يعني الشركة لو تغير خط الانتاج، لو تغير الارقام، لو تمسح ذني، ما اعرف. هو هذا شنو؟ TTC F6، المفروض يتغير يعني صراحه.